السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم حنايا في واد نفيفيخ، يعني هو الواد اللي تيكون في صابليت، البحر ديال صابليت. وهنا جينا لقينا واحد الاشغال، واش بغاو يعاودوا شي قنطرة، هاد القنطرة بغاو يوسعوها ولا بغاو هاد الواد يديوه لشي بلاصة، فهمتي؟ كاين القوادات كاينين، ولكن بان ليا بحال بغاو يصايبوا القنطرة. هذيك القنطرة حيت صغيرة، راه من هذيك القنطرة تدير البوزنيقه. وهنا صابليت، يعني هذيك القنطرة بحال مضيقه، بحال واش باغيين يوسعوها. بعدا ما كاينش شي طابلو زعما شي يديروا. شتو هنا راه الواد ردموه، يعني قسموه على جوج، يعني وقيلا القنطرة غادي يصوبوها. يعني حنا حاولنا لقينا هاد الاشغال هنا، حاولنا نقلوها لكم. راه فين تيصايبوا داكشي ديال الحديد. انا قلت واقيلا ليديك باغيين يدوزو شي لعيبة، لا زعما حيت هاد القنطرة هادي دائما محسوبة على المنصوريه هادي، فهمتي؟ دابا الحد ديال المحمدية هو القنطرة، يعني القنطرة هي المحمدية. من القنطرة هكا هادشي تيتحسب منصوريه، هادشي كامل مشى الفوق منصور. وهذا راه هو الواد ديال نتفيفيخ كما تشوفوا، وهذا راه البحر ديال صابليط راه تيكون فيه ما شاء الله. وكان هذا واحد التحديث بسيط. حتى كانوا شي معلومات اخرين لقيتهم في الانترنت راه نكتبهم لكم على هادي. واش باغيين يديروا جسر زعما قنطرة بغاو يكبروها ولا بغاو يديروا شي حاجة اخرى. وهذه من الجهة الاخرى بانت لي قنطرة هادي، يعني قنطرة غادي تكون جاية من لهيه، يعني لاصقوها مع الاخرى هي هادي. سولنا واحد الاخ كما تشوف راه كاتبين شكرا على نشكركم على تفاهمكم. قال لي غادي نديروا قنطرة هنا. انا قلت ليه ياك ما الواد زعما بغاو يحولوه لشي بلاصة اخرى؟ قال لي لا، بغاو يدوزوا قنطرة، حيت هاد البلاصة هادي راه معروفة هنايا، معروف الناس اللي تيدوزوا في الصيف هما لا يعرفوه l'embouteillage اللي تيولي في اخر الايام ديال العطلة. ترى تتولي هنايا القضية مزيره بزاف، خصوصا في هذيك القنطرة حيت صغيرة كما تتشوفوا. راه هي القنطرة يا ناس وساع، يعني شكون واحد الحاجة زوينة لهاد البلاصة. يعني تنظن انها ما غاداش تكمل هاد العام، يعني عول حتى الصيف الجاي عاد باش تخدم ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين والله يعاون.